موقع اوهو.com لبيع وشراء اغراض Rocket League. تبون مستريات، تبون سيارات، تبون اي شيء متخصص في Rocket League راح تلقونه في الموقع. لا تنسون كود الخصم VSL راح يخصم لكم 6%، وكل طرق الدفع متوفرة. الرابط في ال description. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League. اليوم راح نلعب الطريقة للقمه. اليوم كذا اول مرة احس اني معرق للامانة. مقطع اليوم راح يكون مع دحوم، راح نلعب مع 2 في 2 comp. يعني دحوم قاعد يعزز لي. المقطع اللي راح كان سوما، المقطع هذا دحوم. قبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا في القناة كنتم مشتركين، ترى اغلب اللي يشوفون المقاطع ما اشتركوا. كود ال item shop سواء في Rocket League ولا Fortnite VSL، ثلاث حروف، اول ثلاث حروف من اسم قناتي. موقعه تحت، اللي يبغى يشتري شيء كود VSL راح يخصم لكم. يعطيكم العافية، خلونا نبدا في المقطع. يا ليل ال map. اوه، اخس شيء في الحياة تحول عيونك مرة، ما تشوف شيء. انا برجع ورا يعني. روح. والله حاولت اني ابلك لانه بطيئه مرة. يا طيب خلنا في السقف. ما بيفوز. بلكت يا عيني، يا عيني، ما ادري شلون بلكتها، ما اقدر اسوي شيء. هنا لمست اللمسة الثانية، شوف block اليم. يسار بس. لا تخليه، لا تخليه. ما عنده boost. اوه الرفعة، shoot بس يا عيني. والله ثبتها تثبيت. شوف يا ساتر، هو اللخم لان صقعت شو اسمه، انا صقعتها وصقعت في خويه. لا فلسفة لك. صح عليك، كملها. نولي. اوف كانت جول بس انا رحت من فوق. يا الله هلا وسخ يا اخي. طب الغلط على سيارتي. ايوه ايوه، تكفى دحوم. والله great. لا لا تكفى برا. اي برا اشوى. هلا هلا. لا يلا assist. لا خلص اي شيء يا عيني. يوه طعم ال game يا ساتر. لا ابغى اسجلها هو. تكفى يا اخي لا تفيك، ارحم امك. انا شلون صديتها؟ طيرك هو. صقعني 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 yep صقعني، ما ادري ايش صار. حلوة. انشب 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 انشب. برجع برجع باخذ boost، ما عندي boost. ساتر ما معي boost والله. كلنا ما عندنا boost، هذا معاه boost full. حاولت اني ابلك اي شيء، يحاول يصدمني اتوقع. 4 دقائق. يا ساتر ال game. الله عليك. اخيرا اخيرا. يا ساتر يا ساتر ال game، اعوذ بالله. هدف. الله ينحطه. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. شفت تنقيشه بس بدون boost. معي 30 مدري 40. لا يا عيني. okay برا. ما عندي boost، قاعد اسوي نفسي بسوي dribble. والله مطفر. الله ما اتوقع. يا رجال. so ابغى ارقيه فوق زيادة عشان اسوي ذا flick. شلون؟ والله حطات كلها في الزاوية. وراك. لا لا لا. قتت قتت. اوه okay. لعن بليس. لا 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 تكفى يا ساتر. لعن بليس الحطه. والله المثل لمسه، اعوذ بالله. fake fake fake. لا okay ما يسوي fake. ما ادري انت قاعد تفكر. لان قلتك متاخر فتوقعت انك بتجيب العيد. يا عيني يا عيني ال assist. لا وين فوق؟ انت تستطيع. مفروض من تحته. لا الحط الخايسة. ال boost في النص. حلوة. لا نشوفه فيها والله، والله نشوفه، والله نشوفه ونشبه. يوه على طول نزلها اذا تقدر. ايوه طيب بنكمل. طيب انا اقول نزلها. طيب. لك. واحس براسك بالجدار. خذيت بوستين انت الحين. جيت عندي. انا اخذ هذا. لا اي ما معي boost. يلا ايش اسوي الحين؟ قوم. okay ما يحتاج تسوي شيء. عوضتني. okay ثبتها اذا تقدر. والله فيك صراحة. يا ساتر. يو روح. حلوة. okay great pass. بغت تضيع بعد. shit هو الكورة. يا القهر. لا يا القهر. يعيني عليك. ما ادري ليش ما شاتها. ما عندي boost. مرفس كان مرفس. ايش الحقد؟ اعوذ بالله السيف. بشوت برا برا. روح. ايوه بس روح. no one here، no one here. تكفى. لا اخذ ال boost كله. لا عاد يا عيني اقسم بالله اسطورة. عندي boost. تكفى شيله بس. عندي boost بتاع اشيل الكورة. ما في boost. لا حول. ما عندي boost ارحم امك. قاعد اناقش الجول. اقسم بالله دحوم. شفت يوم قلت اشيله تكفى شلته، قلت الحين بيجي دحوم يشوت الكورة. قاعد اتفرج على الكورة وانت تتفرج عليها. ما عندي ما اقدر اروح. ما عندي boost. ما ابزر ذولي. لحقوني. shoot. اوه عن بليسه. يا ساتر. انا صدمته. قصته خلاص مرة. جبت جول والله. والله من حقك جول. شكله. ايوه القم. والله بدون boost. القم يا شيخ القم. يو يا ال game. ما في boost ما في شيء خلاص. في boost. okay جاب العيد. يلا روح. يلا عليك. لا بس اخرنا وقت. اخرنا وقت. okay لا اخرنا وقت. ايش جول بعد؟ يلا ايش هو؟ جول جول شيك على حافة العارضة دحوم. اي غرفة سحبة. والله شوف بغيت تضيعها. شوف عليك عليك حاسبها. ما شفتها الا متاكد انها جول. فجرتها. ام القهر. انا ناوي افجره. روح روح روح. لا موجود في الجول. okay ينقش. بس نقش ثانية. يا ساتر. هي كانت رفعة رقبتي انكسرت. قال لي great pass. برا. okay لا برا. بفجر. وريه يطقطق. انا اوريه. بحاول اعطيك assist. يا القهر. يوه ابلع. عليك. القم ان شاء الله. يا انا جريت بعد لاني ما بشايت ورجعت اشوت فهمت؟ هذا ما خلص boost هم مرة. خلها. ابغى اصدم بس ما قدرت. ما معي boost ترى. والله ان ضاغطينهم ضغط مو طبيعي. عندك؟ ما معي boost. خلاص يا ابني خلاص خلي الكورة. يوه والله لمست. عندي boost. يا ابني خلاص تعبنا. ابغى اصدم. 3 مليون الظاهر. صدمته. روح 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 صدمته. تكفى يا عيني يا شيخ. والله جت الصدمة في وقتها. وقت ال block صدمته. يا ساتر. روح روح. ابليس مفجره نقز. اوف السيف. اعوذ بالله. قتت قتت قتت. روح روح روح. okay والله سواها الصراحة. يطق الكورة ويرجع ويطق الكورة. خلاص يا ابني. وذاك اللمسة يفجرني ما ادري شو وضعه. عندك؟ shot خايسة. بحاول ارجع مرة ما معي boost. جاتك. القم. الله عليك. القم يا شيخ، القم. طلع لعبكم. لا تطلع يا وسخ، لا تطلع لا تطلع. ايه بكتب عيز. لعبهم يا عيال ينرفز درجه، اعوذ بالله. okay division IV، يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. للامانة كنت ناوي ادخل champion ذا المقطع بس ما اقدر، لعبنا game كثير. لعبي للامانة ذا المقطع يعني افضل من المقطع اللي راح. يعطيكم العافية على المشاهدة، قناة تحت ال description، والسلام عليكم.